وسهلا بكم. في هذا الفيديو هنتكلم عن الحرب الباردة. نسمع عن الحرب الباردة بين البلاد مثلا أمريكا وروسيا، ولكن هل هناك حرب باردة بين الأفراد؟ نعم. في الحرب الباردة بيكون ليك حق، موقف صعب عايز تحصل عليه، محتاج إلى هدوء أعصاب وتركيز وأعصاب من حديد، وإلا ممكن كلمة صغيرة تضيع الدنيا، كلمة صغيرة ممكن تضيع حقوقك. خليني احكي لكم على قصة احد معارفي اسمه هادي. كان عنده شقة اجرها لمحامي. المحامي اسمه امين، استمر يدفع الايجار لمدة سنة كاملة بدون اي مشاكل. بعد السنة هادي طلب من امين انه يسيب الشقة حسب العقد. امين قال له لا، انا من حقي اجدد العقد. حصل اختلافات بينهم، وفي يوم اتصل المحامي بهادي وقال له تعالى لي المكتب نتفاوض ونشوف حل في هذه المشكلة. فرح هادي بحسن نية ولم يكن مستعد لهذه الحرب الباردة. استطاع المحامي ببراعة وباحتراف ان هو يستفز هادي، وبدأ يقول له على خبايا في العقد انه من حقه يجدد بها الايجار لمدة سنة كمان او اكتر. هادي فقد اعصابه، وفي لحظة غضب راح ماسك العقد وشده من المحامي وقطعه ورماه، وظن ان المشكلة انتهت. المحامي كان عامل حسابه لهذه اللحظة، وجاب شهود اثبت فيها ان هادي تهجم عليه، وان العقد ده كان عقد تمليك مش عقد ايجار. ورفع قضيتين على هادي، قضية اثبات ملكية وقضية تانية ان هو تهجم عليه، وكاد هادي ينقلب من صاحب حق الى محكوك، وكاد ان يفقد حريته ويدخل السجن بسبب هذا الموقف. استمرت القضية في المحكمة 3 سنين، وامين لم يكن امين وما دفعش مليم لهادي. ولكن إرادة الله سبحانه وتعالى أنقذت هادي من هذه المشكلة، لأن المحامي مات قبل حكم المحكمة، وزوجته اعترفت للمحكمة بأن دي شقة هادي، ووعدت بسداد الإيجار المستحق عن الفترة السابقة. هذه الحرب الباردة محتاجة منك استعداد زيها زي الحرب، أي حرب في الدنيا، زي العسكري أو الضابط بيستعد ليها تدريبات. فأنت محتاج قبل ما تدخل هذه الحرب، أنت عارف رايح لخصمك وهتقابله وعايز يستفزك وهيقابلك في مشاكل كتيرة بينك وبينه، لابد أنت تستعد قبل أن تذهب إلى هذه الحرب. أول حاجة تضع معايير للفوز. أنا عاوز إيه الحاجة اللي أنا ممكن أقبلها، وإيه الحاجة اللي مش ممكن أقبلها، إيه الحاجة اللي أنا لابد أن أفوز بها، والحاجات اللي ممكن أتنازل عنها. تاني حاجة كروت التفاوض، أنت هتضغط عليه إزاي، كيف سأكسب هذه الحرب، كيف تستطيع أن تضغط على خصمك ليحقق لك مطالبك، لأنه في غالب مش هيحققها ليك بشكل ودي، لن يحققها ليك إلا إذا كان عندك كروت قوية تستطيع استخدامها للضغط عليه وكسب هذه الحرب. ثالث حاجة خطة الانسحاب. لو لم تستطع لا قدر الله الوصول إلى هدفك الأساسي اللي أنت رايح علشانه بتاخد هذه الحرب، كيف تنسحب وتترك الباب موارب بينك وبين خصمك علشان يبقى فيه بعد كده معارك أخرى أو حروب أخرى أو جلسات أخرى للتفاوض. رابع حاجة أن أنت تحضر شهود يشهد هذا المجلس، وتحضر كمان محامي علشان لو وصلتوا إذا كان الأمر يتطلب كتابة عقد تحضر معاك محامي عشان إذا وصلتوا لاتفاق يتم كتابة هذا الاتفاق فورا. الحاجة اللي بعدها ان انت تحضر معاك زجاجة مية، وهقول لك ليه بعد شوية. ويا ريت كمان قبل ما توصل قبل ما تنطلق وتروح لهذه الحرب، وقبل ما تاخدها تلبس اللبس الحربي الأساسي لخوض هذه الحرب، وهو الوضوء أو الغسل، لأن الماء هيساعدك ان انت تحافظ على هدوء أعصابك. تذكر ان دي حرب أعصاب مش حرب سلاح، فإذا كنت قدرت ان يبقى عندك أعصاب قوية، يبقى عندك سلاح قوي، يبقى إن شاء الله تفوز بهذه الحرب. نبدأ المعركة. بدأت المعركة وبدأت الحرب، انت قاعد ومعك خصمك وفي الشهود وفي المحامي. بدأ هو يتكلم: عليك بذكر الله سبحانه وتعالى كثيرا يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ربنا بيتكلم عن الحروب، فما بالك بهذه المواقف البسيطة. طبعا هي بالنسبة ليك قد تكون كبيرة، فعليك بذكر الله سبحانه وتعالى ذكرا كثيرا. ربنا سبحانه وتعالى يثبتك ويلهمك الهدوء
والردود الإيجابية على هذه الكلام وفي خلال هذه المفاوضات. تاني حاجة، عليك بذكر الله بصوت مرتفع. إذا استطاع خصمك أن هو يستفزك فأنت خسرت الحرب، فعليك بذكر الله بصوت عالي لما يحاول يستفزك بكلام أو بسؤال محرج أمام الناس. ممكن أنت تبدأ تجاوبه بشكل غير متوقع، فمثلا هو بيقول لك كلمة استفزتك، فبدل ما أنت ترد عليه بسب أو بالصياح قول لا حول ولا قوة إلا بالله، استغفر الله العظيم. كلام مثل هذا ممكن إن هو يسبب له حالة من الارتباك والحيرة. هو بيقول ايه؟ طب انا مش فاهم ليه بيرد كده، فيبدأ يفكر. في اللحظات دي انت ممكن ان انت تنتصر عليه بمثل هذه الكلمات، ولا ذكر الله اكبر. اذا عليك بذكر الله في نفسك، وعليك بذكر الله بالصوت عالي عندما يحاول الاستفزاز. تجاهل بعض الاسئلة المستفزة، مش بالضرورة ان انت تجاوب على كل اسئلته او تعلق على كل كلامه. قلنا ان احنا نحضر زجاجة مية. يا ترى ايه فايدة زجاجة المية؟ خليها دايما جنبك، بحيث ان انت لو سألت سؤال محتاج لوقت عشان تفكر، او ان انت مش عايز ترد بسرعة ومحتاج لوقت للتفكير، هتمسك زجاجة المية وتشرب شوية كده على مهلك، بق في التاني في التالت، تاخد وقتك للاسترخاء، وفي نفس الوقت المية هتساعدك على ان انت تهدي اعصابك وتستمر في هذه الحرب الباردة، حرب الاعصاب. اخيرا وصلت لاتفاق، فاكتب هذا الاتفاق فورا واحمد ربنا سبحانه وتعالى، ولا تنسى أن تصلي الله عز وجل سجدة شكر على توفيقه لك وعلى انتصارك في هذه الحرب، لأنك إن شاء الله تنتصر في حروب أخرى بعدها، ولئن شكرتم لأزيدنكم بإذن الله سبحانه وتعالى. المرة القادمة نتكلم عن استراتيجية جديدة للتعامل مع الغضب، وهي استراتيجية الصمت. انتظرونا في الفيديو القادم، وشكرا لكم.